السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة. موضوعنا اليوم موضوع حساس ومهم بزاف، هو التحرش الجنسي في المغرب. ماشي غير سلوك، ولكن مراية ومهرسة كتورينا شحال من حاجة خاسرة في العقل، التربية والمجتمع. واش عمرك وقفتي في زنقة وحسيتي بشي نظرة غريبة؟ شي نظرة ماشي ديال الفضول، ماشي ديال الاحترام، ولكن ديك النظرة اللي كتجردك من إنسانيتك. التحرش ماشي غير كلمة ولا حركة. التحرش هو لحظة كتخرج فيها الرغبة من الحدود، وكتولي وحش كيطارد الآخر. هو اللحظة اللي كتحول فيها الجسد لمجرد غنيمة، والصوت الكلمة مسروقة، والنظرة لطعنة. التحرش ما كينزلش من السما، راه نتيجة.